السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. وهذا الفيديو هذا غادي يكون شويه انا مأثره بزاف بهذاك الشاب اللي تقتل في مدينه طنجة، اللي هو من العرائش. الشاب الجميل اللي مازال مسكين ما شاف ما تشاف، واللي اللي كان هو تيك توكر وداكشي ويوتيوبر انستغرام كيعمل داكشي اللي كاين دابا الشباب هاد. المهم انا خوتي مأثره بزاف على داك الوليد مسكين، وحاسه بالام ديالو لان حتى انا ام. فهنا الجريمه خوتي احنا غير من وجهه نظر ديالنا، مالك البحث راه هو جاري، والقانون ورجال الامن راهم عاملين العمل ديالهم. انما احنا كتحليل بالنسبه لنا احنا المواطنين البسطاء كنعرفوا بان البنت ما يمكنش تقتل داك الشاب مثلا اللي هو داك البنيه الصحيه ما شاء الله عليه، ولد الله يرحمه دابا بنيه صحيه قويه جدا، وكذلك هو رياضي وشاب، يعني مش واحد كبير مش واحد مهلوك. انا في تقديري انا هذا الرأي ديالي انا خاص، يعني ان هاد القاصر واخا تكون مرة كاع كبيرة ما تقدرش تقتل راجل، المرأة ما تقدرش الا اذا كان بالغدر او اذا عملت له شي حاجة ديال الغيبات على الواقع ولا شي حاجة بحال هاد الشكل هذا. فانا كنعتقد بان هاد البنت هاد المتهمة هي متهمة لحد الان، لان ما معروفش شكون اللي قتل، وانا كنظن ما غتكونش هي مازال الان متهمه. انا كنظن كان كاين شي حد معاها هو اللي قتل، لان تذبح كنعرفوا حنا المراه كتخاف، خصوصا حدا قاصر غادي تدخل وغادي تذبح وتشكو وتهدك بوحديتها، والولد في داك الصحه ما شاء الله عليه. لا غير ممكن، اكيد كان معاها شي مجرم اخر اللي هو نفذ معاها الجريمه. فهنا خوتي خواتاتي كنشوفوا جرائم بزاف تزادت بواحد الشكل كبير وتطورت حتى في الطريقه ديال الاجرام طوار، حيت بزاف اللي تقتلوا ما لقاوش لا جثه، بحال مولات الباليزه، اخت المرحومه رشيده ما كاينش الجثث ديالهم هادو، واحد العدد كبير اللي ما بانوش الجثث ديالهم، يعني تطورت الجريمه. وهذا للاسف خطر كبير. الانسان دابا هو في دارو خايف تخرج، خايف من الجار، خايف من الاصدقاء. وهذا الوليد مسكين اكيد الخلطه مخالطه هي اللي كتعمل هادشي هذا كتر وكتر، حيت الولد كان في الانستغرام في التيك توك وساكن بوحديتو، وشي داخل شي خارج شي داخل شي خارج شي داخل شي خارج، غير يمكن على الحسد حسدوه اذا كان طلع. للاسف الشديد الانسان كيحسد بعضو على وسخ الدنيا اللي ما كيخلصوش من جيبو، ماشي كيخلصوش حتى من جيبو هو. يمكن الجريمه تكون فيها نوع من الحسد والحقد والانتقام. يمكن هاد السيده هاد القاصر يمكن عندها كانت علاقه معاه، يمكن ما بقاوش في العلاقه ولا شات تبدل عليها، ولا لان كنعرف الشباب في هاد السن هذا كيلعبوا، يعني ما كاينش شي علاقه ثابته. فقامت هي وانتقمت حتى هي، اما هي طبعا غتكون هذه المتهمه، ولكن معاها مجرم اخر اللي ينفذ الجريمه، لانها هي المراه او ما يمكنش تنفذ الجريمه لوحدها، ما يمكنش مستحيل. خصوصا ان هذا الولد هذا المرحوم رحمه الله والله يصبر الوالدين ديالو الاهل ديالو، والله يصبرنا حتى حنا عليه لانه ولد المغرب ولدنا كلنا. ما يمكنش تجي واحد البنت او لا وهاد القاصر هذه المتهمه لحد الان متهمه
باش تقتلو وتشكو في القلب ديالو بزاف ديال المناطق. ما تقدرش يا خوتي، ما تقدرش. لا، هذه الجريمه تمت من غير هذاك اللي اخفى الجريمه، معالم الجريمه بحال التليفون والبيسي. يمكن حتى هو متهم، يمكن يكون هو اللي ساعدها في النحر الشاب. فهذا النحر راه ماشي سهل باش الانسان. راه الحاولي ما كنقدروش نشوفوه كيتذبح، الحاولي والله ما كنقدروا نشوفوه كيتذبح. فهنا اكيد اخوتي كاين مجرم رئيسي اللي كان مع هاد المجرمه اللي نفذوا هاد العمليه الخايبه الخنزه المدانه جمله وتفصيلا. الوالد كان هي رجعوا في الاول. كاين ناس كيقولوا لك يعني لازم تتبع ولادك، لازم. الوالدين هاد الولد راه الناس ديال التعليم، الناس كانوا كيراقبوا ولدهم. ولكن واخا خوتي تعيو تراقبوا الجيل ديال دابا، ما تقدرش تسيطر عليه، ما تقدرش تسيطر عليه. راه كاين تربيه الشارع، كاين التليفون هو اللي كمل باهيه. التليفون راه لعب دور كبير في هادشي هادشي اللي حنا فيه واللي ماشي له. هاد الخطوره في تطوير الجرائم، كثره الجرائم، كلشي كيقتل شي كيقتل في شي. يعني واحد الامور اللي هي خطيره بزاف بزاف بزاف. فالوالدين كيعملوا المجهود ديالهم، ما كاينش الوالدين ما يعملوش المجهود ديالهم باش يحافظوا على وليداتهم. ولكن ها هو الولد ساكن بوحدو كيقرا، ولد مسكين جا كيقرا طنجة في الكليه. هذيك المخالطه اللي عملت، واش الام والاب ديالو كيعرفوه بانه هو على منصه التواصل الاجتماعي، يعني غيكونوا عنده المعجبين والمعجبات والفان وزيد. فما يقدروش يتحكموا في هذا العدد الكبير من الاصدقاء اللي عنده. فهنا خوتي راه ما دور الوالدين واجب، ولكن في الجيل هذا ما كيعطي نتيجه. الجيل هذا خوتي راه ما يتسيطرش عليه، صعيب السيطره عليه، لانه هو اصلا كيعيش واحد العالم ديال العالم الافتراضي. هو كيعيش في عالم افتراضي. هاد المجرمين كيعيشوا في عالم افتراضي، من تما كيتعلموا كيف اخفاء الجريمه وكيف يعملوا كيف ان هادشي هذا ما كانش. والمخدرات كذلك. وقبل كان كنت شابه وكانوا كيدوزوا الدراري من الحومه سكرانين، كان غير الشراب داك الساعه سكرانين، ولكن عمرها ما كانت كطيح الروح، عمرها ما كانت كطيح الروح، عمرها ما كانت كطيح الروح. ماشي لهاد الدرجه هادي. بزاف جرائم كبيره بزاف كتوقع، اغتصاب وقتل، حقد وقتل، حب وغرام وقتل وانتقام. فهاد الشاب مسكين مازال صغير، ما شاف ما تشاف. وحتى المجرمه يعني المتهمه ما يمكنش يقولوا عليها مجرمه لحد الان، لان القضاء هذا من حق القضاء، هي لحد الان متهمه لحين ما يثبت ادانتها ولا براءتها. فحتى هي راها مشات لحياتها، مشات له. انا غتدخل السجن صافي، غتدخل بنت 17 يمكن تخرج بنت 50 سنه، يعني حياتها مشات، قضات على حياتها. هنا خوتي خواتاتي كنوجه نداء ديالي للشباب والشابات. المخالطه كتردل، قالوها الاولين، المخالطه كتردل. بعدوا من الاصدقاء، راه ما بقات لا صداقه، ما بقات لا حتى حاجه. ما كاينش الصداقه ما بقاتش. الصداقه كانت في زماننا، اما الان ما كاينش الصداقه. اليوم الصادق جالس معك هو كيغدر، هو ناوي لك على غدار. فلهذا خوتي خواتاتي الوالدين من جهه والشباب كذلك والشابات يكونوا حتى هما واعيين وواعيات باللي ان الدنيا راها ولات خطيره، وان الجرائم كثرت، وان الثقه ما بقات حتى في شي واحد. راه خوك وما فيهش الثقه.
خوك واختك راه ما كاينش فيهم الثقه. فهمتوني خوتي؟ انا ما كنقدمش نداء ديالي للوالدين، لان الوالدين هما كيعملوا. انا كنعرف ناس بزاف، جيراني وصحاباتي القدام، حنا مفيناش الخدع، والعائلات وداكشي، وكيحرصوا على وليداتهم ويتبعوهم داكشي. واخا رغم ذلك خرجوا لهم على السيطره، ما قدروش عليهم، كيقولوا الله اعلم. لان الزنقه الشارع كيربي، المدرسه كتربي، التليفون كيكمل باهيه. وكيفاش غيعملوا الوالدين يسيطروا على هادشي هذا كامل؟ كيخرجوا لهم من تحت يدهم. عندنا دي مختطفه، هذا مختطفه، هذه مختطفه، وبزاف على هاد الاختطاف هادو كيمشيو هما كيكونوا منسخين التليفونات مع بعضياتهم في الفيسبوك وفي هذاك، وكيخرجوا كيطيشوا. علاش هاد الاختطاف ما كانش من زمان؟ كنا كنخرجوا صغيورين ما كيختطفنا حتى واحد. لا ماشي الاختطاف، كاين بعض الحالات الاختطاف قليله، اما الاغلبيه كيخرجوا راسهم صافي، كيخرجوا راسهم. كيشوفوا هادشي في التليفون، وهادشي المصيبه اللي وقع في التليفون، كينوضوا كيقلدوا كيتانسبيراو منهم وكيعملوا بحالاتهم. هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. هاد الولد مسكين كنتمناو باش نشوفو، وباش القضاء يوصل للحقيقه، نعرفوا شكون هاد المجرم والمجرمه، وهاد القاصر شكون اللي كان معاها، من غير الشاب اللي كان معاها اللي هو من العائله ديالها، اللي حتى هو غادي ياخذ الحبس اكيد. هذا اذا ما كانش حتى هو مساهم في الذبح الشاب هذا الصديق ديالو لاخفاء اداه الجريمه. فاخوتي خواتاتي، حنا كنتاسفوا هذا الشاب مسكين اللي هو صراحه وليدو ونغيرو بزاف، وعدنان وبزاف، والاخت رشيده لحد الان ما بانتش الجثه ديالها. فالجرائم اخوتي تطورات، وهذا هو اللي خطير بزاف واخطر. هادشي ما كانش. كنتمناو من رجال الامن باش يشددوا ترجع لاراف اللي كانت قبل كدوز في التسعود، وحتى واحد ما كتخليه في الزنقه يدور، حتى واحد. كتدخل البيوت المفروشه، هاد البيوت المفروشه خوتي كتوقع فيها المناكر الكبرى. فهاد الوليد هذا كان في بيت مفروش، بيتهم هذا، بيت الاهل ديالو، بيت شاره ماشي كاري، يعني بيتهم. فكان شي طالع شهوات، شي طالع شهوات، شي طالع شهوات. فهنا كتوقع الواقعه. ماشي كلشي راه ضمير ديالو نقي، كلشي قلبه صافي، لا. الانسان تبدل، ماشي الحياه اللي تبدلت، الانسان تبدل للاسوء للاسف الشديد. كنترحم على هذا الشاب اللي مسكين، هو شاب مازال ما شاف والو ومازال ما تشافش، وعلى اللي زبقوه واللي جايين وراه جرائم بالالاف وبالاطنان، وما عارفينش شنو هادشي مخيف وكيخوف اخوتي. ما تبقاوش تعملوا الثقه حتى في شي واحد، الثقه ما كايناش، ما تبقاوش تثيقوا حتى في شي واحد. الناس غارياها الفلوس، غاريها الطمع، الشي اللي خلاهم كيحقدوا على بعضياتهم غير اذا شافوا طالع غير في القناه ولا في شي حد الخوى الخاوي. فهمتي كيفاش كينوضوا خوتي يقدروا توصل القضيه حتى الجريمه ديال القتل. وهذا منكر كبير وكبير بزاف موجود عندنا في المغرب. رجال الامن مشكورين، وكنطلبوا من رجال الامن كذلك اضافه وتشديد واقتحام البيوت المفروشه، واقتحام اوكار المشبوه فيها، واوكار الدعاره، واوكار الجلسات الخمريه. لان هنا فاش كيوقع القتل، هنا فاش كتنتهي النشاط وداكشي كله كينتهي بالقتل. رحم الله جميع هؤلاء المغدورين والمغدورات اللي هم شهداء عند الله. وكنتمناو باش توقف هذا النزيف الدموي، كنتمناو من الله باش يوقف هذا النزيف
وباش يتنظف المجتمع وتشدد الرقابة كتر وكتر. وهذا الشاب هذا هو قطع لنا قلبنا، واللي قبل منه حتى هما ذبحونا، الشاب الوليد عدنان، وبزاف بزاف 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 بزاف. فهنا الشباب انا كنوجه لكم، الله يرضي عليكم، الله يحفظكم وليداتي، ردوا بالكم من راسكم، ما تثقوا حتى بواحد، ما تخلطوش، ما تخلطوش. راهي الا عملتي راسك في النخاله غينقبوك الجداد، عملتي راسك في النخاله غينقبوك الجداد. هذا هو. والله يرحم جميع موتانا المغدورين وغير المغدورين، والله يرحم الشاب اللي توفى، اللي تقتل في طنجة للأسف. وكنتمنى وكنطالبوا بأشد العقوبات لأي قاتل، لأي قاتل أشد العقوبة، ولازم وكنطالبوا بأن ينفذ الإعدام، الإعدام كما ينفذ في مصر الإعدام. البلد خصو الإعدام، مش البلد بلادنا كانت جميلة، مازال جميلة كيوسخوها هاد الناس هاد الحاقدين، هاد المجرمين. كنطالبوا من السلطات ومن القضاء باش الحكم الإعدام يرجع يتنفذ في المغرب، لعله يكون رادع لهؤلاء المجرمين والمجرمات اللي هما مبتكرين الجرائم ولات مبتكرة غريبة ودخيلة على المجتمع. رحم الله الجميع، وشكرا لكم متتبعين ومتتبعي أمينة 55. كنتمنى الاشتراك والمتابعة، ولكم جزيل الشكر، وحفظكم الله، وإلى لقاء آخر بإذن الله.